السلام عليكم ومرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد في المدينة الحمراء، مدينة البهجة. اليوم équipe ميغي ديكور قامت بتهيئة ثلاث شقق بمدينة مراكش، des appartements اللي مختلفين تماما على ال design اللي خدمنا قبل، زائد افكار في الاثاث والديكور ونصائح كيف عوداتكم ميغي ديكور. اللي كيشاهدوا القناة ديالنا لاول مرة، ف équipe ميغي ديكور كيتكلفوا لكم ب l'aménagement، la décoration، l'ameublement. والمعلومات اكثر تواصلوا معنا على الواتساب، الرقم غنخليه لكم في اسفل الفيديو. وما تنساوش تشجعونا باللايكات ديالكم والاشتراك في القناة الى عجبكم بطبيعة الحال المحتوى ديالنا، وفرجه ممتعة. اول حاجة غنبدا لكم ب les deux appartements اللي خدمناهم في غولف بريستيجيا وكانوا مخصصين location من طرف الاجانب. فهنا le client ديالي اللي جا عندي من la Suisse وضع فيا الثقة ديالو، كنشكرو من هاد la vidéo شكر خاص لانه فقط عطاني الفكرة اللي بغا وخلى لي الذوق والاختيار في الالوان والموديلات كله كان ديالي. فهنا فكرت مزيان وحاولت ندمج ما بين الاصالة والمعاصرة وشي حاجة اللي كترمز لمدينة مراكش وايضا لتقاليدنا المغربية. ومع انه كان مخصص لكراء الاجانب فبغيت نوضع واحد la touche artisanale و moderne في هاد les deux appartements، وايضا بقينا في la simplicité من ناحية l'entretien وشي حاجة اللي كتصبر لمدة اطول. كيف كتشاهدوا الصالون ديالنا كيف كان قبل، فهنا فقط وضعنا غير la décoration و l'ameublement. Les deux appartements كانوا مصبوغين وما فيهمش اشغال ديال التشطيب. حاولت لكل appartement نمشي فيها بلون ويكونوا des couleurs neutres باش يبقاو خفاف على العين، وايضا خدمت كلشي anti-tache. فهنا l'appartement الاولى خدمتها ب la couleur grise، واهم حاجة les canapés خدمتهم في le dos وال face capitonné، و l'assise خدمتها simple بالسلسلة باش يكونوا سهلين في التنظيف. بالنسبة les petits coussins فدرت un rappel بالنسبة ل table à manger. كيف كتشاهدوا درت هاد ال rose bébé اللي درتو ايضا في table à manger ودخلت عليه le blanc في les petits coussins و les cale-dos. فبالنسبه لل meuble TV فخدمناه simple وخفيف. كيف كتعرفوا les appartements ديال الكراء كيخص شي حاجة اللي سهلة في l'entretien وايضا كتكون pratique اكثر. وغننتقل معكم l'espace اللي ودانا فيه table à manger. كيف كتشاهدوا كيف كان الحائط قبل فوضعنا فيه واحد الحيوية وما بقاش لينا المكان طافي، واختارينا هاد ال design ديال poster على شكل des palmes اللي كيرمز لينا المدينة العتيقة مراكش الحمراء. بالنسبة les chaises فخدمتهم capitonné، وكيف كتشاهدوا هذا الموديل هذا ما خافيش عليكم كنخدموه بزاف ديال les clients، وايضا les couleurs درناهم rappel مع ال canapé. بالنسبة لتوزيع الاضاءة فحاولت نمشي على اضاءه خفيفة وثانويه فحال les spots و les suspensions باش نبقاو في le style ديال les hôtels اللي كيكون مريح وهادئ. وغادي ننتقلوا الان les chambres à coucher. هنا le client ديالي عنده ثلاثة ديال les chambres، وبما انهم مخصصين للكراء اليومي فهاد les chambres بثلاثة بهم اتتهم بيوت نعاس، وحده دارها chambre enfant و les deux اللي بقاو خلاهم مخصصين les chambres parentales. هنا الموديل اللي اختاريت في le lit درناه capitonné ولكن درناه في حله جديدة. خدمت la tête de lit ronde. وحاولت l'appartement كاملة تكون متقاربة لا في الالوان لا في les modèles. كيف كتشاهدوا، الصالون اللي خدمناه الاول capitonné، وحتى les chambres اللي فيهم les lits، فحاولنا نمشيو في le thème ديال capitonné. بالنسبة هنا ال couvre-lit فدرتو en blanc، وحاولنا ندخلو في les petits coussins، هاد les petits coussins هادو artisanal اللي جاو رائعين في هاد la couleur اللي متقاربة ما بين le blanc و le gris، باش نخرجوا la couleur اللي عندنا في la tête de lit. وغادي ننتقل معكم la chambre parentale الاولى اللي خدمنا la tête de lit تقريبا مابي الحائط كامل، خدمناه في la moutarde بما انه كيتماشى مع le gris وكيجي زوين، فحاولنا ندخلو هاد la couleur flashée على l'appartement ديالنا. وحتى ال papier peint اللي درناه في الحائط حتى هو فيه شوية ديال le gris وال beige، حتى هو ضاف لينا حله جميلة على la chambre ديالنا. بالنسبة les rideaux، فكنفضل الدار كلها تمشي بلون واحد او موديل واحد في l'appartement كامله، باش ما كنكثروش كثرة الالوان وكثرة الموديلات وكتبقى شي حاجة راقية وجميله. هنا خدمنا ب les vagues، كيف كتشاهدوا خدمناهم ب le lin اللي كيبقى شي حاجة moderne وكيدخل لنا الاضاءة وكيعطينا l'espace اكثر، وكيجي شي حاجة راقية وجميلة كيف كتشاهدوا. هنا le modèle اللي خدمناه في la tête de lit خدمناه en piquage، حتى هو قريب ال capitonné. و le coup de cœur ديالنا في هاد la vidéo هما هاد les plaids هادو، ونقدروا نستعملوهم couverture ايضا. هاد الحوف التقليديين اللي كانوا زمان وما خاطين حتى دار، فبغيت نضيف لهم حله جديدة ونسلطوا الاضاءة على الصناعة التقليدية ديالنا اللي فعلا خاصنا نفتخروا بها ونفتخروا بالانتاج المغربي ديالنا. فهاد les plaids خدمتهم بالمخاد ديالهم ودخلت فيهم deux couleurs، واللي بغاهم نقدروا نخدموهم ليه باللون اللي بغا والموديل اللي بغا بثمن جد مناسب، وهكذا كنضيفوا لمسه جميلة للسرير ديالنا. فبالنسبه لهاد la chambre، ال design اللي خدمته درت مزيج ما بين ال bardage وال poster، ولكن قسمته على زوج. حاولت نغير على الشقة الثانية اللي عندي، فدرت ال poster في الجهة النصف الاول والنصف الثاني درتو bardage، يعني قسمته على جوج. حتى هو فيه الوان هادئة ال poster اللي خدمت به اللي كانت توالمات ليا مع le thème اللي مشيت عليه بالنسبة le lit. فهنا ايضا حتى le lit خدمته bas-blé وخدمته حتى هو في le gris. بالنسبة les tables chevet درتهم suspendues ودرت لي l'encadré en gris و le face خليته en beige، حتى هو جاني موالم مع les draps اللي درت حتى هما، يعني درت واحد التناسق في الالوان. وايضا حتى la commode حتى هي خليتها en gris. هنا la commode درناها mélange مع le meuble TV، يعني درنا commode و meuble TV en même temps، وحتى هي دخلنا على هاد le design هذا في ال miroir ديالها وعطات لينا حله رائعة لل chambre ديالنا. بالنسبة les salles de bain فقط درنا les vitres، يعني درنا ال cabine douche ودرناه coulisse وزدنا هاد les placards بالنسبة les serviettes. بالنسبة للتيغاس اكتفينا فقط بهاد الجليسه en gris. درنا هنا salon jardin en plastique. هاد الجليسه هذه اللي درناها المطله على جبال الاطلس الرائعة وعلى هاد المنظر الجميل اللي عندنا في هاد التيغاس. وغنتقل معكم l'appartement الثانيه، وهاد l'appartement اللي غنتكلم لكم عليها بسرعة باش ما نطولش عليكم la vidéo. L'appartement الثانية تماما بحال l'appartement الاولى، فقط بدلنا غير le design ديال ال canapé فلودو و les chaises و les lits. الدار الاولى خدمناها بال capitonné، ولكن هادي مشينا في le thème ديال ال rayé. خدمنا la couleur هنايا en beige. بغينا الدار كاملة حاولنا نمشيو فيها ب des couleurs neutres كيف كتشاهدوا. بالنسبة للصالون ديالنا فخدمناه en beige taupe، ودخلنا هاد les petits coussins في ال bleu canard، وايضا درنا rappel في les chaises حتى هما خدمناهم بال beige taupe وال bleu canard، وخدمناهم rayé matelassé. وايضا هاد ال poster الراقي والهادئ اللي عطانا حتى هو اضافه رائعة في هاد الفضاء ديالنا، وهاد الالوان الرائعة اللي فيه وال bleu ايضا اللي حتى هو خرج لينا الصالون ديالنا. وهذه هي النتيجة الاخيرة كيف كتشاهدوا. بالنسبة لل chambre enfant فخدمت هذا الموديل هذا rayé كيف كتشاهدوه من الفوق rond ماشي carré، حتى هو خدمته en beige taupe وخدمناه بالثوب anti-tache ال velours، ودخلنا هاد les petits coussins ايضا artisanal en beige و blanc. بالنسبة لهاد la chambre هادي فعندنا ضيقه وعندنا فيها deux chambres، deux fenêtres عفوا اللي جاونا في l'angle. حاولنا نديرو lit فواحد الجهة و lit en face ليه، يعني كي كنقولوا مقلوبين، باش يعطينا واحد l'espace الوسط ونقدروا ندخلوا la chambre باريحية. وكيف كتشاهدوا هذه فكرة للناس اللي عندهم ايضا chambre ضيقه وبحال هاد تماما بحال هاد l'espace. بالنسبة la chambre parentale الاولى حتى هي كي قلت لكم مشيت في le thème rayé وابينا تقريبا الحائط كامل، حتى هي خدمتها en beige وخدمتها ب tissu bouclette. بالنسبة لهنايا درنا هاد ال miroir حتى هي الرائعة في la commode اللي جات على شكل نصف دائرة، و tiroir اللي جا خارج لتحت لانه l'espace ما عندناش في هاد la chambre. حتى هذه فكرة رائعة les chambres اللي ما فيهمش l'espace، نقدروا نديروا هاد la commode هكذا كتجي خفيفة وكتجي عاطيه المنظر la chambre ديالنا. وايضا la chambre الثانية ال parentale حتى هي كي قلت لكم مشيت بحال le thème الاول، فقط الدار الاولى قسمت على جوج، درت نص bardage ونص poster. هادي درت هنايا l'habillage ديال les deux côtés في اليمين واليسار درتهم بال bardage، والوسط درتو poster، و le lit درتو rayé incliné بهاد ال design هذا اللي جديد. وايضا هاد ال couette اللي كي قلت لكم الرائعة ديال الصناعة التقليدية ديالنا، هاد اللحوف المغربية اللي ديال الصناعة التقليدية ديالنا كيف قلت لكم، اللي حتى هي عطاتنا حله جميلة. فقط غير نتفننوا ونبدعوا ونحاولوا نحطوهم ب design اللي راقي، راه غادي تعطينا شي حاجة جميلة وكتقام بثمن اللي رخيص بزاف وكتزيدنا اضافه رائعة في la chambre ديالنا. فعلاش لا ما نساعدوش هاد الصناعة التقليدية ديالنا كيف كتشاهدوا. بالنسبة les petits coussins فضفت هاد ال petit coussin الوسط على شكل بابيون، درتها في tissu حتى هي بال velours، و les suspensions ايضا اللي حتى هما درتهم من نفس ال lampe الوسطانيه اللي حتى هي عطاتنا واحد الاضاءة جميلة في la chambre. و la commode و les tables chevet اللي في les côtés حتى هما suspendues، و la commode اللي كانت حتى هي مرافقة ليهم بهذا ال miroir. كي قلت لكم هنا درت commode مع meuble TV شركناهم بجوج، وهاد la pouf و les rideaux les vagues اللي كنمشي دائما في le thème واحد كيف كتشاهدوا. هذه la chambre ديالنا. وايضا حتى les salles de bain هنا كي قلت لكم la salle de bain ما درنا فيها والو، لقينا déjà ال carrelage فقط، غير les vitres اللي ما لقيناهمش راكبين ركبناهم، ودرنا هاد le placard هذا باش نجمعوا فيه les serviettes. وايضا حتى l'appartement الثانية فيها تيغاس ودرناه ايضا salon jardin en beige. كي درنا l'appartement الاولى درناها en gris. كيف كتشاهدوا، هذا هو الصالون ديالنا اللي كيكون قابل للحرارة يعني ما كيتبدلش اللون ديالو، اللي كيكون ايضا حتى هو imperméable، ما كيدخلش الشتاء الى فزق لينا. وكيف كتشاهدوا، هذه هي l'appartement. وندوزو l'appartement الثالثة اللي فرشنا في مدينة مراكش، اللي مغايرة تماما على هذا le design. وغنتقل معكم المنزل الثالث اللي حتى هو ايضا في مدينة مراكش. وكي قلت لكم، هذا دوبلكس على شكل petite villa. هذا الحائط هذا، كيف كتعرفوا les villas كيكون عندهم الحائط كبير بزاف. هذا الحائط هذا اللي فيه l'habillage، فكان عندها كبير وخاوي، فقط فيه واحد بلاكار صغير، يعني كي كنقولوا ما عطاش لينا العين وما مبينش لينا الدار ديالنا. في l'entrée درنا هاد l'habillage هذا اللي كان تحت طلب la cliente ديالنا، vraiment اللي عطاها l'espace وزادها واحد الجماليه، اللي درناه mélange ما بين le bois وال miroir. ودرنا واحد le meuble فيه des tiroirs هكا اللي فيه ال rangement، اللي تقدر تجمع فيهم الاشياء ديالها. وايضا en face ليه deux salons، salon marocain و salon moderne. هاد الصالون هذا اللي كنا déjà لقينا عندها مصايب، فقط زدنا عليه اضافات ديالنا جديده. كيف كتشاهدوا، هاد الصالون هذا المغربي اللي مخدوم بهاد ال bleu jean و l'orange، وفيه des couleurs اللي راقية و des couleurs اللي مختلفه، وفيه حتى ال camel ايضا، اللي درناه rappel في le salon moderne en face ليه. كيف كتشاهدوا، بالنسبة للصالون ال moderne اللي خدمناه bas bleu. وهذا الموديل هذا ال bas bleu ايضا اللي ولا حتى هو دارج على الموضة وكيبغيوه الناس بزاف. هذا ال bas bleu هذا اللي كنخدموه بال HR وبال bouclettes ايضا ال anti-tache، اللي خارج حتى هو tendance. وبالنسبة لهاد ال séparation ايضا اللي حتى هي en bois lettre في la couleur noyer، حتى هي زدناها باش جاتنا واحد الحلة هنايا جديدة ما كانتش عندنا. بالنسبة لهاد les fauteuils seule place هادو، حتى هما اللي خدمناهم بال camel وخدمناهم capitonné، حتى هما كيتخدموا بال HR. زائد الاضافة اللي زدناها ايضا في هاد les stores اللي كتشاهدوا، اللي كيجيو modernes marocains وكيجيو راقيين وتواتاو لينا ايضا مع الصالون ال bas bleu ديالنا. وهادو معروفين، راه كنشهروهم دائما مع قناة كريمة الحاج. هاد les stores هادو اللي كنشهروهم حتى هما كيبغيوه الناس بزاف وكيجيو زوينين في الصالونات ديالنا. الناس اللي ما كيبغيوش كثرة les rideaux، كيبغيو شي حاجة غير خفيفه، فهذا كيجي راقي وجميل. وبالنسبة لهذا الصالون هذا، كيف كتشاهدوه، فدخلنا عليه هاد les petits coussins في ال camel، وهاد la table حتى هي في ال noyer، اللي كانت موالمه لينا مع ال séparation اللي حتى هي في ال noyer. غنتقل معكم الان لهاد الصالون اللي خدمناه لها في هاد التيغاس هذا اللي عندها هنايا على شكل هنا pergola اللي عندها. كيف كتشاهدوا، خدمنا هنايا هاد le salon هذا capitonné في le dos و l'assise simple، فقط درنا غير هاد ال cordon في الجلسة اللي جاو على ثلاثة ديال les rails خفاف، غير باش ما تبقاش هنا الجلسة تمشي كاملة simple. بالنسبة لهاد الصالون هذا، فبالسلسله نقدروا نحلوه ونصبنوه. زائد هاد l'habillage اللي خدمناه الوسط، يعني درناه poster، وفي الجوانب درنا bardage بال noyer. زائد هاد le meuble TV اللي درناه صغير مع هاد la télévision و les rideaux vagues، اللي دائما كي قلنا لكم في البلايص اللي كيكون عندنا مثلا البالكون فاحسن كيجي rideau vague. بالنسبة للصالون ديالنا، ديال les couleurs اللي دخلنا فيه شوية يعني des couleurs اللي flashées، وخرجت لينا ال beige top ديالنا. وهنايا غادي نكونوا وصلنا الختام ديال la vidéo. كنتمنى هاد la vidéo ما تكونش جات ثقيلة على القلب وطويلة بزاف، وتخليو لينا في التعاليق ديالكم كيف جاوكم les trois appartements، واكثر وحده appartement عجبتكم خليوها لنا في التعاليق. وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد ونتلاقاو في des appartements جداد. نخليكم على خير.